أتشرف بتقديم تاريخ الموجز عن هذه الجامعة الإبراهيمية جامنگر بولاية گجرات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوف المبجلون وعشاق اللغة العربية الذين قد وردوا فينا لتعلم أساليب العربية حوارا وكتابة وخطابة، أولا وقبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام والمسلمين، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وثانيا أرحب بجميع من نزل فينا أساتذة وطلابا وضيوفا ترحيبا من أعماق القلوب، ونستقبلكم فينا استقبالا حارا، وننزلكم فينا أعز منزل، ونكرمكم أحسن إكرام، ونقدم إلى الضيوف الواردين باقات الأزهار والياسمين، فهذه الدار داركم، ونحن لخدمتكم متهيئون، ونحظى بتواجدكم فينا، ونتمنى أن تعود إلينا العظمة والشرف بخطواتكم الميمونة. ثم ثالثا قمت بين أيديكم لأقدم أمامكم تعريفا موجزا عن هذه الجامعة الأثرية التي استرعت انتباه العلماء الصالحين، وكانت مهوى الأتقياء ومرجع الناس، وهي الجامعة الإبراهيمية بجامنگر بولاية گجرات. وفي بداية التأسيس كانت سميت بالشريفية، وقد سماها بالإبراهيمية جد المدير الحالي فضيلة الشيخ الحافظ إسحاق رحمه الله رحمة واسعة موافقا على اسم أستاذه الشيخ إبراهيم الشهير بأولياء أستاذ، فسمى نجله أيضا إبراهيم حبا لأستاذه. وأسست الجامعة قبل قرن ونصف بيد الشيخ الحاج عبد الهادي الذي ورد في جامنگر من الحجاز المقدس بإعاز من الحج الشريف. وسمى الجامعة بالشريفية سنة 99 و12 مئة، ولم يكن لها نظير في گجرات بأسرها سوى الجامعة الأشرفية في لانديل. وكان الشيخ عبد الهادي يزاول التدريس بجهد مغنية، ولم يألو جهدا في ترقية المدرسة، واستمر على هذا الدرب طوال 11 عاما، ولكنه لم يفلح فيه، فرجع إلى سند موطنه الأصيل، وفتاواه المخطوطة بخطه محفوظة في مكتبة الجامعة. ثم تولى منصب الإدارة سره الشيخ صوفي عيسى، وقام بالإدارة طوال 51 سنة، ثم توفي، فتولى منصب الرئاسة الشيخ آدم رحمه الله تعالى، ولكنه قضى حوالي 1 ونصف وارتحل إلى ملاوي وتوفي هناك. بعد وفاة الشيخ آدم ثم تولى منصب الإدارة الشيخ إبراهيم الشهير بأولياء أستاذ من مواليد إيران، وكان قد اكتسب العلم في هذه الجامعة، ثم شد الرحال إلى جوبل لتلقي العلوم العالية، فاستفاد من الشخصيات العملاقة وتخرج في أسهل الهند. ثم بعد وفاة الشيخ آدم طلبت جماعة بهرة والشيخ الحاج اللاركان من مشايخ جوبل أن يرسل إليهم عالما جديدا مفاضلا تقيا ورعا، فأمر شيخ الإسلام آنذاك تلميذه النجيب الشيخ إبراهيم الإيلاني أن ينزل في جامنگر، فقصد جامنگر سنة 64 و13 مئة، فبدأ يخدم الدين بالحكمة والموعظة الحسنة، وبلغ صيته إلى موطنه، فشد عتاش العلم رحالهم إلى جامنگر من تركستان وإيران وبلوچستان، فتتابع الطلاب، وكان زمن إدارته ممتدا إلى 27 عاما
بعد وفاته قطع المدير الحالي مسافة شاسعة من إيران إلى الهند راجلا لتلقي العلوم الشرعية سنة 45 و19 من الميلاد، ووصل إلى الهند بإرشاد الخضر عليه الصلاة والسلام. وقد ذكر الشيخ محمود البالدوري هذه القصة في إحدى كتاباته. والتقى بالشيخ إبراهيم المعروف بأولياء الأستاذ بعد وروده في الجامعة، وهو من تلاميذ شيخ الإسلام حسين أحمد المدني، وكان من الشخصيات العملاقة والرجالات العظمى، وكان مولعا بالمطالعة والناس يتهافتون عليه لشرفه وغزارة علمه، والناس كانوا يحسبونه مجابا عند الله. لما ولد الشيخ إسحاق من إيران فالتقى بولي من أولياء الله، فتتلمذ عنده وتربى في حضنه، وقرأ عليه المقررات الدراسية من الكتب الفارسية إلى كتب الأحاديث الست، فقرره أستاذه في نفس الجامعة كمدرس، وعين مديرا بعد وفاته. وكان عصر إدارته عصرا فذا مثاليا، وبذل كل ما لديه من مواهب ولياقات ومال في سبيل ترقية الجامعة، وغير المقررات الدراسية، واختار منهج ديوبند، وأضاف إلى رواتب الأساتذة، وولى محيي السنة فضيلة الشيخ أبرار الحق الأهدوي رحمه الله تعالى رئيسا لها ترقية للمستوى الدراسي، فسمى الجامعة بالإبراهيمية. فقد بايع على يد الشيخ العارف بالله الشيخ أحمد البردغدي، وكان يأخذ الإجازات الطويلة تحت رعايته. وقد ذكره الشيخ المشايخ وإمام المرشدين في هذا العصر مولانا قمر الزمان الإله آبادي في إحدى رسائله. وقد ذكره فضيلة الأستاذ الشيخ المفتي عبد القيوم في كتابه عن مسيرة جامعة دابيل. وتوفي سنة 14 من الهجرة، وكان عصر إدارته ممتدا إلى 24 عاما، ودفن في جوار أولياء أستاذ. ثم احتل منصب العبادة نجله السعيد الشيخ عبد الرحمن الذي يعرف ببابا أستاذ. وقد تخرج في الجامعة بدابيل سنة 14 من الهجرة، وكان يزاول التدريس في هذه الجامعة، وقد بذل جهودا متواصلة لترقية الجامعة، فوقف العقارات كلها لصالح الجامعة، ولم تتحمله عيون الحاسدين، فوقع شهيدا وكان ابن 36 سنة. ثم خلف أخوه الشيخ إبراهيم العميد الحالي، وكان قبل استشهاد أخيه كمدرس لقسم التحفيظ في الجامعة، وأكمل جماعة من الطلاب القرآن حبا له. وكان الوضع مؤلما جدا بعد وفاة أخيه الكبير، لكنه تملك زمام الإدارة في الأوضاع الحرجة بالحكمة والثبات، وقد استهرت الجامعة جدا في عهد إدارته. وكان من أماني أبيه الفقيد أن توسع الجامعة وتبنى في 30 فتانة، فحقق نجره البار أمنيته، وها هي الجامعة بين أيديكم. والآن تحتوي الجامعة 65 و200 طالب. فدعوا الله سبحانه وتعالى أن يحيط وأن يشمل الجامعة بظلال رحمته، ويجعلها تزدهر وترقع ليل نهار في سبيل نشر رسالة الإسلام وتدريب النشء الجديد. آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.